رجل كبير بالعمر اسمه أبو فرحان، يعني عم بيزور على طريقته ببيت تعتيبة للجيش الفضل. أهلين، جينا من بلجة طيبة، بلدنا العريقة اللي فيها شباب الطيبة ورجال طيبين، وانتو كلكم طيبين. بدنا نحكي بيتان عتاب لجيشنا اللبناني الباسل، مالنا غيره نحن؟ مالنا غيره؟ يلا يلا على السلام. ميجانا يا ميجانا يا ميجانا، لبنان إلنا والبلاد بلادنا، لبنان إلنا والبلاد بلادنا. ويل يا ويل يا ماما، إذا لبنان في دمي كرمتو، إذا لبنان في دمي كرمته، مبوفي في أرزاته كرمته، مازالوا جيشنا حافظ كرمته، ما فيش خوف عليكم يا حبايب.